واليوم انا يم سجاد ابو اللبلبي. تعال خلينا نشوف سجاد شنو اللي يقدمه بهاي البسطيه. هذا عم تحكي بيه ضميرك، امانة الله ورسوله، تحكي قيت الله. هذا اللبلبة 10 لجن شكلت عليه. عاشت ايدك. بالعافية. وايضا عنده فستق وباجله، والعالم تتعنى له ما شاء الله من بعيد. والحلو بالموضوع عنده جلسه تقدرون تقعدون وتاكلون. شوف هذا لحم الديرة والله. والسعر العانوص اللي عنده بس ب1000 دينار، حتى شوي اذا تريد يشوي لك اياه. هاي التتبيله الخاصه. اي طبعا. يلا عيون، صلينا على النبي، يلا. هاك، هذا ملوز، والله ملوز. ما اسولف لكم عن نظافة الاكل والمكان، راح تروحون وتشوفون. هنا الذيب، خاف انا ما موجود. هنا ابو عبد. على راسي. يكفي ويوفي. على راسي، تؤمرون امر احباب قلبي. حداد، احكي لي اسعار شلونها؟ والله ان شاء الله مناسبه. عندنا هاي 500، هاي 1000، هاي 1000 سفري، عندنا هاي العلبة 2000، هاي الجدريه ب3، هاي الجدريه ب5، هاي الجدريه عندنا ب7، وعندنا ب10. حلو، عاشت ايدك. ونتشرف بكم وكل الهلا، وان شاء الله شيء بصمة وخط اول الا امر الله. واحد في على اللوجه. راسي، لا بكم الخير والبركة ان شاء الله. سجاد انسان محترم وكلش يحب شغله ودائما مهتم به. كل الهلا بيك والله، شرفت بيك، نورتنا وعالراس الغالي، صدق كذب. سجاد عنوانه الفلوجة، شارع الثلاثاء، مقابل صيدلية النخبة.